وقيامته لك والملك يا شريك لك اهو لو شبه متى إلا حمدا وقيامته لك والملك يا شريك لك لك الواسم لبيك إلا حمدا وقيامته لك الملك يا شريك لك لك الواسم لبيك إلا حمدا وقيامته لك والملك يا شريك لك لك الواسم لبيك إلا حمدا وقيامته لك والملك يا شريك لك لك الواسم لبيك إلا حمدا وقيامته لك والملك يا شريك لك لك